نواصل تصحيح التمرين رقم 7. x est un angle aigu simplifié. غادي نسامبليفي هاد l'expression a égale la racine carrée de sinus x plus 1 fois la racine carrée de 1 moins sinus x fois 1 sur cosinus x. إذا نبداو بهادي، عندنا هاد الجذر مضروب في هاد الجذر. غنطبقو واحد القاعدة شفناها في دروس الدورة الأولى البداية. جذور مربعة la racine carrée de a fois la racine carrée de b égale la racine carrée de a fois b، بحيث a و b ce sont de nombres positifs. داكشي اللي غادي نديرو هنايا. إذا هاد الجوج اللي كاين هاد الجوج دا غندخل هاد الجوج في جذر واحد. سينوس إكس زائد واحد هي واحد زائد سينوس إكس، راه المجموع تبادلي ممكن نبدل الترتيب، مضروب في واحد ناقص سينوس إكس مضروب في 1 سور كوسينوس إكس. أوكي، هادي فاش كتفكرنا في ليدونتيتي غوماركابل أ بلس بي فوا أ مون بي، سي أ كاري موان بي كاري، هي جذر واحد ناقص واحد أس 2 ناقص سينوس أس 2 إكس مضروب في واحد على كوسينوس إكس. هادي واحد ناقص سينوس أس 2 إكس راه شفنا في القواعد كوسينوس أس 2 هي واحد ناقص سينوس أس 2 égale à cosinus au carré x fois 1 sur cosinus x. Maintenant, cos x est un angle aigu، يعني cosinus x positif. غيمشي هذا الجذر مع هذا الأس، غتبقى ليا cosinus x مضروب في واحد على cosinus x. ممكن دابا نسامبليفي، جو بو باغي لو cosinus، غادي تبقى ليا tout simplement 1. إذا بالنسبة ل B عندنا واحد على واحد زائد سينوس إكس زائد واحد على واحد ناقص سينوس إكس ناقص 2 على كوسينوس أو كاري إكس. نركزو على هاد الجوج. أوكي، يلاحظوا معايا غادي نوحدو المقام. إذا باش نوحد المقام لاحظوا معايا شنو غادي ندير. كاين هنايا ناقص، بالنسبة لهادي مازال ما غاديش نحركوها، تنشوف شنو عطاتنا دوك جوج الأولين. غادي نضرب واحد في واحد ناقص سينوس إكس، واحد زائد سينوس إكس غنضربوها في واحد ناقص سينوس إكس. واحد في واحد ناقص سينوس إكس هي واحد ناقص سينوس إكس. واحد زائد سينوس إكس هنا غادي تكون واحد زائد سينوس إكس في واحد ناقص سينوس إكس. مفهوم؟ ضربنا البسط والمقام ديال العدد في هذا. غنضرب في واحد زائد سينوس إكس، واحد إلا ضربناه في شي حاجة ما كتغير، يعني واحد زائد واحد زائد سينوس إكس. وهنا نفس المقام، يعني واحد ناقص سينوس إكس غادي نضربوها في واحد زائد سينوس إكس. فوالا، مزيان. لاحظوا معايا الآن نحتفظ بنفس المقام اللي هو واحد زائد سينوس إكس في واحد ناقص سينوس إكس. فاش كتفكركم هذه متطابقة هامة، هي واحد أس 2 اللي هي واحد ناقص سينوس أس 2 إكس، وهنايا كنجمع البسطين، واحد ناقص سينوس إكس زائد واحد زائد سينوس إكس. هنا بتكون ناقص 2 على كوسينوس كاري إكس. مزيان، هذه راه متطابقة هامة. أ بلس بي فوا أ موان بي هي أ كاري موان بي كاري، واحد أس 2 هي واحد، وسينوس أو كاري إكس ها هي. هنا سينوس إكس مشات، دو نومبر أوبوزي لا سوم إيكالا زيرو. شنو بتبقى ليا؟ واحد زائد واحد هي 2، وفي نفس الوقت راه كوسينوس أس 2 إكس هي واحد ناقص سينوس أس 2 هي 2 على كوسينوس أس 2 إكس، وكاينة أصلا 2 على كوسينوس أس 2 إكس. كنلاحظوا عددان متقابلان مجموعهما يساوي صفر. إذا نبسط الآن سي، غنديرو سينوس إكس فوا سينوس إكس بلس كوسينوس إكس، غنديرو ديفلوبمون، غادي نديرو النشر فوالا كوم سا. وكوسينوس إكس غادي نديرو عاوتاني ديفلوبمون. اوكي، اذا سينوس اكس فوا سينوس اكس سي سينوس كاري اكس. اذا غادي تعطينا في البدايه سينوس أس 2 اكس. من جبناها سينوس في سينوس، سينوس اكس في كوسينوس اكس ما عندي ما ندير ليها سينوس اكس ضرب كوسينوس اكس بلس كوسينوس اكس فوا كوسينوس اكس هي كوسينوس او كاري اكس، ولكن بلس في موان غادي تعطينا موان، وكوسينوس اكس فوا سينوس اكس بتبقى كوسينوس اكس سينوس اكس. مزيان، لاحظوا معايا مزيان، سينوس اكس كوسينوس اكس كوسينوس اكس سينوس اكس، راه هذا هو هذا، بحال عندك 5 في 4 و4 في 5، واحد موجب واحد سالب كتشطب عليهم، كتبقى لينا سينوس او كاري اكس بلس كوسينوس او كاري اكس ايكالا 1. عندنا دي ايكالا كوسينوس اكسبوزون 4. اوكي، اولا هاد كوسينوس اس 4 راه هي كوسينوس اس 2 اكس الكل اس 2. ديك القاعده ديال ا اس ان الكل اس ام هي ا اس ان في ام، يعني ا اس 4 هي ا اس 2 الكل اس 2. اوكي، حتى هاد سينوس اس 4 غادي نديرو سينوس اس 2 اكس الكل اس 2 على هذيك بتبقى كوسينوس اس 2 اكس موان سينوس او كاري اكس. اوكي، هاد الفوق على شكل متطابقة هامة، أ كاري موان بي كاري هي أ موان بي فوا أ بلس بي. أوكي، راه أ كاري هو كوسينوس أس 2، يعني شنو غادي تعطينا؟ غادي تعطينا على هاد الشكل أ موان بي
فوا أ بلس بي. شنو هما قيمة أ و بي في هاد الحالة؟ قيمة أ هي كوسينوس أس 2 إكس، وهنايا سينوس أس 2 إكس. هنايا كوسينوس أس 2 إكس، سينوس أس 2 إكس. مزيان. وهنايا كوسينوس أو كاري إكس موان سينوس أو كاري إكس. لاحظوا معايا مزيان، هاد كوسينوس أس 2 موان سينوس أس 2 هو هذا، وكتبقى ليا ماذا؟ كتبقى ليا كوس كاري بلس سين كاري توجور إيكالا 1، دائما تساوي 1. إذا نبسط العدد أو. شنو عندنا في العدد أو؟ هي كوسينوس أس 2 زائد طونجونت أس 2 ضرب كوسينوس أس 2. أولا نعوض هذا الطونجونت بالقيمة ديالو. راك حسب القواعد طونجونت سي سينوس سور كوسينوس. طونجونت هي سينوس على الكوسينوس. داكشي اللي غادي نديرو. هاد كوسينوس أس 2 غنكتبها مازال ما غاديش نشوف شنو غندير لها زائد. إلا كان طونجونت هو السينوس على الكوسينوس، طونجونت أس 2 هي سينوس أس 2 إكس على كوسينوس أس 2 إكس مضروب كوسينوس أو كاري إكس. أوكي، عندي هنا الضرب وعندي هاد الكوسينوس كاين في البسط في المقام. جو بو باغي اشنو غادي تبقى ليا؟ غتبقى ليا كوسينوس أو كاري إكس بلس سينوس أو كاري إكس. وقلنا دائما كوسينوس أس 2 زائد سينوس أس 2 تساوي العدد 1. التمرين رقم 8. أوكي، إذا وصلنا آخر تمرين في هذه السلسلة استعدادا للفرض الثالث والامتحان الموحد المحلي. On pose A égale à sinus carré x moins sinus exposant 4x sur cosinus 3x. Montre que خصنا نلقاو هذا A تساوي sinus x tangente x. نبداو بالتبسيط ديالو. أولا سينوس أس 2 غنخليوها سينوس أس 2 إكس ناقص هاد سينوس أس 4 غادي نفككوها، هي سينوس أس 2 إكس مضروب في سينوس أس 2 إكس. أوكي، على كوسينوس أس 3 إكس مازال لحد الآن ما عرفنا ما نديرو ليها، نخليوها كوسينوس أس 3 إكس تساوي. لاحظوا معايا مزيان، غادي نعملو بسينوس أس 2. هاد سينوس أس 2 سينوس أس 2 كتكرر جو فاكتوريز، سيتادير سينوس أو كاري إكس. راه إلا عملت بسينوس أس 2 كتبقى بلاصتها واحد، عملت بهاد سينوس أس 2 كتبقى سينوس أس 2 أخرى، سينوس أس 2 فوالا سور كوسينوس 3 إكس إيكال دائما 1 موان سينوس كاري راه هي كوسينوس كاري. سينوس أس 2 بتبقى سينوس أس 2، واحد ناقص سينوس أس 2 هي كوسينوس أس 2 إكس. خرجت لينا هاد كوسينوس أس 2 غنفكك هاد كوسينوس أس 3 هي كوسينوس أس 2 إكس مضروب في كوسينوس إكس، لأن عندك هنا راه كوس أس 1 زائد 2 هي 3. علاش؟ باش نشطب على هادي. اشنو بقات لينا؟ بقات لينا سينوس أس 2 على كوسينوس إكس. إذا هاد سينوس أس 2 غادي ندير لها هي سينوس إكس مضروب في سينوس إكس. أوكي، سينوس أس 2 هي سينوس في سينوس على الكوسينوس. وفاش كتفكرنا هاد السينوس على الكوسينوس كتفكرنا في الطونجونت، إذا كتساوي سينوس إكس مضروب في الطونجونت إكس. إذا جاوبنا على المطلوب، راه قال لك مونطري كو أ إيكال سينوس إكس فوا طونجونت إكس، راه حنا جاوبنا عليها. أوكي، voilà maintenant calculer A pour x égale pour cosinus x égale à 1 sur 3. إلا كان كوسينوس إكس يساوي 1 على 3 ما هي قيمة أ؟ إذا عرفنا أ بأنها هي السينوس في الطونجونت. نحسبو أولا سينوس، كنعرفو أن إلا عطاونا الكوسينوس نحسبو أولا سينوس أو كاري إكس هي 1 موان كوسينوس أو كاري إكس. أوكي، هي ماذا؟ هي 1 ناقص نعوضو 1 على 3 والكل أس 2. أوكي، هذه ما عندهاش المقام، نوحدو لها المقام، هي 1 على 1 ناقص 1 على 9. من جبنا 9 3 في 3 هي غنوحدو المقام، هي 9 ناقص 1 على 9 هي 8 على 9. اوكي مزيان. اذا سينوس اكس هي ماذا؟ هي جذر 8 على 9، هي جذر 8 على 3 لان جذر 9 هي 3، جذر 8 هي جذر 4 في 2 على 3، هي جذر 4 هي 2، هي 2 جذر 2 على 3. اذا هذا هو قيمه السينوس. اوكي، اذا الطونجونت، اذا شنو هي الطونجونت؟ هي السينوس على الكوسينوس. اذا طونجونت اكس هي ماذا؟ هي سينوس اكس على كوسينوس اكس. شحال لقينا في السينوس؟ هي 2 جذر 2 على 3، والكوسينوس راه عطاوه لينا 1 على 3. 1 على 3 كناخذ العدد الاول 2 جذر 2 على 3 مضروب في المقلوب ديال هذا 3 على 1، مشات 3 على 3 كتبقى 2 جذر 2. اوكي، اذا ما هي قيمه ا؟ قيمه فوا طونجونت اكس، راه عندنا سينوس لقينا هي 2 جذر 2 على 3، والطونجونت هي 2 جذر 2.
كتبقى لنا 2 جذر 2 الكل أس 2. 2 في 2 هي 4، جذر 2 في جذر 2 هي جذر 2 أس 2 هي 2 على 3 هي 8 على 3. إذا هذه هي قيمة العدد أ.